نوريك ونجرو اللي بدا الساعتلين غ الحلقة اللي زرين تسدايت اللي زرين بدا غيس ني غيطربا كان يبودران لاني دولتيت اللي نقيس يدوب عقيل اللي نقيس ايت تيوريرين ايت صغنت كان ايت تيوريرين غماس يجي غيجي لحدونزي ايت تيوريرين إلا قيس يا الولي على ستين سيدي محمد القاضي نتا غتسقالان اي تونزي والناس رانا تسقالن غايدي زرين ني غنتا كان جدنا تسغنت اي تسغنت وش كاند رتينين وراتني قبورن دمتني قبورن رتينين وش كاند اتزدغن تسغنت ارت نسرحلن اي طربا في ناس نايت القريمة اكال ولكن بشرط ادسكارن سلم درس القريمة شكو ما هاد اللي كان تقبيلين هاد اللي نبدر تبنانت في المدارس العتيقة نيغ المدارس العتيقة يا أرد كل سرسن تسكارن شكو اللي رانا نبدر يقبلني خصها غنبدر تيميورين تمدفورين دا اللي يسيزلون الكليس نيغ فناسنات القرايمة أكلمة غاتيلين ولا إني سيان شرد ماتيغان أدسكارن هذاك كان الحضار والله مدرس القرايمة أدسكارن تيرمت إيم حضار لقرانين غماس المدرس القرايمة بقان غيكا كشن ما وريجيني بودران غايت تسخنت لان تقيس قرات تاكاتين أي لان تسخنت ورجين أيتو درار كان أيتو برايين إيجاتنا بوتو الزلت دروا سيدي أحمد وبوهوش سيدي أحمد وبوهوش طاف الحسين طاف تفاخين نيغ إدبوتو الزلت دواح السوني قالت فقر الحسن وبرايين تروان صغير قنان دويونس العربي وبرايين غدوشان حيت واحد السون تهلنا يتهل وفقر العربي دار سيدي أحمد وبوهوش يتهل وفقر الحسن دار العربي به علي نيغ تسخر الطاكاتين خت تسغنت اللوريكين اي تسغنت سلاصل اللوريكين بودران الشرفان ديال سنتينين قرامن يقاتو جرار لاني قال النشاط لاباس الحسن الجرار الى اللي غيني لان سكا غي الناس حضر يتيه الغدار الشرفان يبقى حتى نتا يزدغ نيغ هادو الريخس استقبيلين نيغ لانت المدارس العتيقة خت قال المدرس القريمة تلقى تقبرت في المدارس نقول له يلا اللي لا يشوف لا المدرسة القريمة تلا المدرسة المسيت تلا المدرسة تاعنا يتوان كذا تلا المسيت تاعنا يتوان كذا تلا المدرسة تغني من غلق سبتة تلا المدرسة نسيدي بالصدقة غير فردا نيغ المدارس العتيقة دار زرين قيس نتاع العدد الفقهاء العدد يتوخت الفقهاء يتوخت يمحضار زرين قيسنت يتوخت الفقهاء يتوخت الدسيغ النبذة في المدرسة العتيقة القريمة أد نزري الفقهاء اللي قيس زرين دا اللي توقع نكراني فقيرن اللي باهرة بقرني ديال اللي غالموضة خلال الثمانينات التسعينات عتي توف موت كلو غيكا عطني ولا تبلا نربي في اللاسن نيغا هاد الزريغ البعض نيغا المدارس العتيقية غلاني اللي الفقهاء اللي تراني نرسوهم نتني البعض قيسنا دارت نحاكم بيدن دارت نفتون حتى إنفلاس أرت نستعملنا غا الحكم اللي غتطبقنا الشريعة نيغ لان
البعض الفقهاء ملي راه تزري يتنوبدا في خطة كادني تمزري يتنوبدا في المدرسة العتيقة الكريمة راش تمزري صغيكا هاتي إذن غيكا المدرسة الكريمة ربما راه ورا تبان صغيكا راه سنسكر مانيك يضني سنسكر يلا بلان يضن استمرار رستولا ارتي كيرا نتسديتاد راس تصور راس تزرير نيختا فاقيس توقع يتوكت المدن اللي موتنين غي كادان اتني ولا ربي يرحمت غيكا سي محمد وابراهيم رجداهيم تذكر ابراهيم سي محمد الحاج بالخير ومحمد الغير نس نغمدن لي مقورنين غمس وصل الكريمة كلو نان تزري في المدرسة هاد وكارن تاسوتين أننا ودار في ندار لبعض العلماء الأجلاء التنيس كان غل القرن العاشر الهجري تسوت السمراوت غل الهجرة اللي كان 1544 تدرس نقيس الفنون العلم غيكا ني الفقهاء اللي الصغرانين يكا سيدي محمد التمنارتي لان درس سي كومراو منحضر أي 40 طالب يزري سيدي عبد الله الهشتوكي درس سيمراود سموس ومحضر تقريبا فين نفس اختو سوتنيت كيسيان دمراوت الهجري يشرط قيس يا الفقيه اسمه سيدي ابراهيم قبيلة نبوغرفا اللي ندرس 30 تقبيلة نبوغرفا غيطبع عمراني اللي ندرس كرامراو 30 محضر سيدي ابراهيم ومحمد التمنارتي اللي طافن القب يقول لنا سيدي عبد الرحمن غوغلو ني القرن ويسكرات دمراو توسوت تسكرات دمراوت إلا نقيس الطلبة زرين قرب من سيمراو محضر أي 20 غي كان سيدي محمد وعبد الله حميد دوش يخربان نيت لا ندرس 30 محضر لا القرن تاسوت نيت ولي غين زرينين ناني في قرناد الرابع ويسقوز دمراو تاسوت تسقوز دمراو الهجرة يجري السيد الطيب ومحمد إيكا زاوية توغلو 1326 اللي كان 1908 اللي ندرس 30 محضر يتبعيتي سيدي عثمان وحماد وقرار من سيدي عبد الرحمن ديمايكا بجوجلو اللي ندرس سيمراود سموس 25 ومحضر يتبعيتي المغفور له سيدي الطاهر السماهري يطاف 50 سيمراود سمومراو 50 ومحضر 1329 هاد التنين بدنا 1911 يتبعيتيد سيدي أحمد ومحمد الإفراني اللي ندرس كرامراو 30 ومحضر تقريبا 1331 هجرية اللي كان يفض تزاطي مرض خرد مراو 1913 يتبعيتيد سيدي الطيب بالمنصوري البعمراني وغادا يقول غادا كان تيذكرنا لا ندرس 20 سيمراو نسموس نطلب 25 نطلب يتبعيتيد سيدي محمد وابراهيم البعمراني يتبعيتيد سيدي محمد بوعلال البرايمي 1340 1922 سيمرا يفضل كرطي ما قمراو تهاجريت يفضل تزامراو يفضل تزطي ماض سيمراو تشين اللي ندرس كرامراو 30 طالب تقريبا يتبعيتيد سيدي عبد الله والفيض اللي ندرس كرامراو تسموس 35 طالب
إلي دار يتبعتي سيدي محمد والحسين أجرار. هو 1953 يتبعتي سيدي أحمد الزيتوني. وجوجلو سيدي أحمد الزيتوني الشاعري تبعتي إلي ندرس كرامراو ومحضر 30. يشكي بعد سيدي محمد والحسين الجراري. يتبعتي سيدي عبد الرحمن وماس. يتبعتي سيدي محمد الطاهر السملالي. يتبعتي سيدي محمد النظيفي اللي موت لي كورانس سمزكيدا سلندرس نتمقليج. هو 1958 إلي ندرس كرامراو سموس 30 ومحضر. يتبعتي سيدي الحاج عبد الله السملالي. و 1964 يفضت تزطي الماض صديمراو دقوز 1964 ميلادية إلي ندرس كرامراو ومحضر. تبعتي سيدي إبراهيم الجرار. يفض تزطي الماض صديمراو ديسمبر وسين 1972 إلي ندرس سيمراو ومحضر 20. يتبعتي سيدي محمد السعيد الرسموكي اللي تسن شحة. يفض تزطي الماض ديسمبر دكوز 1974 إلي ندرس سمو الزمراو سيمراو مطلبة. يتبعتي سيدي إبراهيم البودراري. يفض تزطي الماض ديسمبر تزا 1979 إلي ندرس سيمراو سموس ومحضر. يتبعتي سيدي الحسين وسليمان التجاجتي. يفض تزطي الماض دتمرة سموس 1985 إزريس سيس كواسم. يتبعتي الفقيه الجليل اللي نتسولكيسي لانغيل سيدي محمد أحمد التوفيق اللي نتسولكيسي لانغيل بالقرح اللي سي توسان طول ربي العمرنس نيغ يتنى يتيادف المدرسة نيغ المدرسة دايقان هاد اللي سمون القريمة. وكان رانو رداغناشك غياط الفترة اللي غراد ردساش يوزن يتيزي اللي غراد داغفغ يميك في إنزباين نغد المقاومة اللي بدرخ الساعت لي إنزباين دين فلاس ذات 40 القياد دي مغارن دي خفاون قبيلت لستين كانين تسيار سوا السيحل دردق في القرايمة بزاف فدات زريخ تماغت إمن غان لستين كانين نير قبيلنا السيحل. رقيس نبدر حتى لبعض ديازين اللي تونانين اللي يعيرنا يتغيد عيرنا وغيد دماي كانت السبب دماي اللي ستنيني السبب انت ناغطان دماني قبل تكشم الاستعمار ديال فلاس اللي ستين كانين دماني كتصرف دم النواد كان دماني غير لهم غاري مغار نغلي الاستعمار دماني كاسيف الدوجمون دماي كورانا مغار لي كوران غلا حماية دمان وانا زوار غلي غنومز الاستقلال تنبيرتس.